نزع عمي. قبل هوست هوسه وقلت لي عد عيناك. انا ما هوست المكان. انت شيخ طيب بس انت ما تتذكر. قبل هوست هوسه وقلت لي عد عيناك يا شيخ اسعد الطيب وطن ما يعواك. اسمع الهوسه مرة. سيد طاهر يدري بيه. قبل هوست هوسه وقلت لي عد عيناك يا شيخ اسعد قاعد عينك لا. يا شيخ اسعد الطيب وظن ما يخفاك، واحكي لك الهوسه لا تظن ننساك. هلا بالشال شفه بمجلس النواب، من قال للعباد ترد للسياب، قال لا لا ادعاني لو دعاك تروح له للباب. شيخ اسعد البصرة محسب لها حساب، ولكن شو ما حصلت من سيد مقتدى ان شاء الله وراك. انت اللي خليت النرجس تداور شفتين، انت اللي خليت النرجس تداور شفتين. احنا كنا نوصل للباب ونشوف بس. تعال خل سيد طاهر يجيبك تعال. نعم والله، الله يسلمك.